هل تعلمين أن هناك مخلوقا نادرا يسمى الذئب القمر الأزرق؟ هذا الذئب العجيب يتميز بفرو فضي يميل إلى الزرقة يلمع تحت ضوء القمر، فيبدو كأنه يضيء من تلقاء نفسه. يظهر في مناطق قليلة حول الجبال البعيدة، ويشتهر بذكائه الحاد وقدرته على التخفي بين الصخور والثلوج. سبحان الله الذي خلق هذا الجمال الغريب وزينه بصفات لا تتكرر في غيره. إذا ادهشتكم هذه المعجزة، اكتبوا في التعليقات سبحان الله.